بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. في البداية دعواتكم لأهلنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويثبت أقدامهم ويسدد رميهم ويمدهم بمدد من عنده وجنود من عنده، آمين يا رب العالمين. ربنا يطهر فلسطين بالكامل من دنس الصهاينة، آمين يا رب العالمين. دعواتكم لآبائنا وأمهاتنا والإخوان اللي توفاهم الله، ربنا يجمعنا بهم في جنات النعيم. ودعواتكم لكل مريض بالشفاء العاجل يا رب العالمين. لايك ومنتظر تعليقاتكم على الموضوعات اللي بنطرحها، واللي مش مشترك معانا بالقناة يشترك بالقناة طبعا لو المحتوى اللي بنقدمه لاقى قبول حضراتكم. يعني نبدأ من عند خالد الغندور وطلبات نادي الزمالك. مش بس خالد الغندور، سانتي كمان الزملكاوي صديق شيكابالا والصحفي ولا المصور، واللي هو برضو عنده قناة على اليوتيوب وعنده متابعين كثر وبيسمعوا كلامه في نادي الزمالك بعد مباراة نادي الزمالك ووادي دجلة، وبعد مباراة النادي الأهلي والبنزرتي وفوز النادي الأهلي على البنزرتي بخماسية. الكل ركبه خبطت. مش بس فوز النادي الاهلي بخماسيه في الوقت اللي نادي الزمالك بيخسر من وادي دجله الصاعد حديثا الى الدوري الممتاز. دجله بيفوز على الزمالك بهدف مقابل لا شيء. سانتي من ناحيه وخالد الغندور من ناحيه، والاثنين بيطلبوا ويتوسلوا ويرجو الأستاذ محمود محمود خطاب النجاري، الأستاذ ممدوح عباس، بيطلبوا من الأستاذ ممدوح عباس إنه يوفي بوعده، واللي قابلته هيوفي بوعده عبد الحليم حافظ، إنه يجيب الصفقتين السوبر البوم لنادي الزمالك. هذا هو خالد الغندور الذي تحدث عن هذا الأمر وكتب هذا البوست الكابتن خالد الغندور، وقال لك ايه يا استاذ ممدوح عباس؟ تحس كده مش عارف ليه كل ما اقرا هذا البوست واسمع سانتي افتكر فيلم المتسول بتاع عادل امام. ما اعرفش ايه وجه الربط، ما اعرفش. يعني انا ما بشوف رساله، ده خالد الغندور رساله للاستاذ ممدوح عباس: هو فين الصفقتين اللي انت وعدت بيهم جمهور الزمالك بعد رحيل زيزو؟ يا ترى جبتهم ولا لسه؟ علشان جمهور الزمالك بيدور عليهم لغاية دلوقتي. الجمهور عايز صفقتين بوم. ده الأخ خالد الغندور. أما الأخ سانتي، تعالوا نسمع سانتي وهو بيقول إيه، وتحس إن في يعني كده على النادي الأهلي وحسد من النادي الأهلي. تعالوا نسمع كده. النهارده انتوا شايفين فرقه الاهلي اهو، المباراه بتتذاع اهي، مش جاي الاهلي بيذاع ماتشاته عادي، لان فرقه واثقه في نفسها طبعا، عندها 4 فرق تنزل عادي. فالنهارده الاثنين الافارقه لابد من تدخل الاستاذ ممدوح عباس اهو بشكل واضح. ليه؟ لان لازم يجوا بسعر كويس، لعيبه جامده، لازم تجيب لعيبه جامده، لان النهارده لو الاثنين دول ما جوش بلعيبه جامده مع الثلاثه اللي انت بتكملهم، المشكله هتبقى كبيره جدا لنادي الزمالك في العام القادم، وهتبقى مشكله كبيره جدا، ولازم الزمالك هيقابل. ما فيش سياح ولا حاجه يا جماعه، انا بنقل لك كل الكلام من ده، انا بنقل لك الراجل، انا بقول لك الصوره. استاذ ممدوح عباس تدخل. يا استاذ ممدوح عباس، الناس في نادي الزمالك على حافه الهواء يا جدعان. ازاي ده جون ادوارد ده مأكد لي، عماد مأكد لي يا اخوانا ان الزمالك وجون ادوارد شغال على قدم وساق، وصفقات نادي الزمالك بوم والواد الاجنبي ما اعرفش ايه، وتيكا تيكا هم واللعيب اللي ما اعرفش المغربي ده هيبقى في اوروبا، وشغل فاخر من العالي يعني. على الجانب الاخر الاستاذ احمد سليمان عضو مجلس اداره نادي الزمالك بيتكلم عن ازمه احمد فتوح. يعني ايه المشكله يا جماعه؟ مكبرين الموضوع ليه؟ يعني احمد فتوح راح زار عمه وبعدين لقى وقت فحضر الحفله يعني. فالكابتن شريف اكرامي قال هو عمه في السكندريه، في الاسكندريه، وكان بتاع ذئاب الجبل كانوا بيقول له ايه السكندريه. هو عمه في السكندريه يا كابتن احمد سليمان ولا؟ الله العظيم. وبعدين يعني برضو من ضمن الحاجات اللي تغيظك في موضوع احمد فتوح
يعني بلاش امال لما هو لقى عنده وقت وراح الحفله. يعني عمه هنا في القاهره وعنده وقت يروح اسكندريه مش عارف 3 ساعات رايح ولا يا عم ساعتين، ساعتين رايح ساعتين جاي، ها، وعلشان عنده وقت. طب لما عنده وقت ما يرجع المعسكر. طالما انت شايف ان هو امر طبيعي واللي عمله، بتعاقب احمد فتوح ليه؟ على الجانب الاخر بقى مجدي عبد الغني بيستضيف الناس دائما وابدا اللي بتهاجم النادي الاهلي وبلا منطق وبلا عقل يعني. وهؤلاء اللي بيتكلموا لو ذكرت لهم ايه، تعال نسمع الاول. وعشان خطأ فتوح تم إصدار قرار ده انا مش عارف الناس دي بيظهروا على الشاشه، ده من ضمن الحاجات اللي هتجنني. ده اسمه الجبالي، مش عارف اسمه محمد الجبالي ولا اسمه ايه. جبالي ده كان عمل مداخله مع واحد عايش في امريكا على قناه الجبالي على اليوتيوب، مداخله مع واحد بيبلغ عن لاعيبه النادي الاهلي انه بيدعموا فلسطين عشان يخلي امريكا يمنعوا لاعيبه النادي الاهلي من دخول امريكا. انت متخيل ومع ذلك الاعلام بيجيب ده. انا لو مسؤول في القنوات دي، لو انا عندي نخوه، لو انا عندي شخصيه، لو انا عندي، مش عاوز اقول كلام بس الناس يبقى في تجاوز في حق الناس، لكن انت جايب واحد بيهني واحد وبيقول له برافو عليك ان انت كراجل زملكاوي بتقوم بدور مش عارف لدعم نادي علاقه الزمالك بالنادي الاهلي في كاس العالم. وهل لما تكون تدعم، يا اخي انا عايز اوقع لعيبه النادي الاهلي، عايز تربط قصه يعني شرف لاي حد التهمه اللي انت بتتهمه بيدعم القضيه الفلسطينيه وبيكتب منشورات بيحرض فيها ضد الكيان ابن استغفر الله العظيم يا رب، الكيان الزباله، وجايبينه على قناه مع مين؟ مع مجدي عبد الغني علشان تاني يتكلم عن النادي الاهلي ويبخ سمومه عن النادي الاهلي بدون وعي وبدون اي كلام وبدون اي حاجه خالص، بدون اي منطق وبدون اي. نسمع كده. داخل فريق الكوره من خلال كابتن عبد الناصر محمد، ممنوع اي حد يظهر في اماكن عامه في مثل اللي حصل في فتوح. ليه؟ انا العلاقه بيني ما بينك علاقه تعاقديه، مفيش حاجه اسمها انت في اجازه تعمل اي حاجه براحتك. يعني ايه؟ يعني انا معلش مش عايز اقول الفاظ، يعني انا ابرر انا والله عندي اجازه النهارده والاجازه دي باخد عليها فلوس، اروح اسيء لسمعه النادي. ليه اسيء سمعه النادي واتمسك في شقه مفروشه؟ هو نزلوه بملايه يعني، خدوه على الاسم وملفوف بملايه يعني يسيء سمعه الراجل. حضر حفله. الفكره انت مش مستوعب ليه ان الفكره ان في فتوح ان زمايله هو سليم معافى، ما عندوش مشاكل صحيه، ما عندوش مشكله بدنيه، ما عندوش اي اصابه، ما بيتاهلش، جاهز زي لعيبه زمايله في المعسكر. المشكله ان هو يعني يسيب زمايله يتدربوا مفحوطين بيتدربوا وهو يروح يرفع عن نفسه. هي دي المشكله. يعني مش متحمل مسؤوليه ان الزمالك داخل فتره ان هو جاهز. طب نسمع بقى. دي المشكله، مش مشكله انه حضر حفله. اللي انا بنتمي ليه اعمل اي حاجه؟ لا طيب يبقى هنا يبقى الخطأ واحد. يبقى الخطأ واحد. الخطأ واحد. خلص بقى. فما ينفعش ماشي. يبقى ما ينفعش بقى يبقى التركيز كله فتوح. ما كان معاه امام عاشور. طيب معلش ثانيه واحده بس يا ما كان معاه امام عاشور. خلاص يبقى حد شايف امام عاشور. منتهى الجهل، منتهى خلط الامور. واحد وانت النهارده يا ابني عندك عيلين، يعني انت كأب محترم عندك عيلين، واحد عنده شغل الصبح وواحد واخد اجازه. اللي عنده شغل الصبح ده هيسهر للساعه 2 بالليل و3 بالليل ولا هينام بدري عشان يروح شغله بدري؟ انت كأب هتعمل ايه؟ او واحد بياخد كورس، ما هو الزمالك ده يعتبر واحد بياخد كورس بيجهز نفسه عشان امتحان، او ده بيجهز نفسه عشان الموسم جديد. واحد عنده دافع فلوس او هو معسكرين في بتاع المفروض دافعينه بيجهز نفسه، عنده كورس هيروح. واحد ما عندوش اي حاجه خالص. اللي عنده كورس واللي واخد اجازه خليهم اتنين يسهروا للساعه 3 بالليل، ولا اللي عنده كورس وعنده مصلحه الصبح ينام بدري عشان يصحى بدري عشان يشوف مصلحته، واللي ما عندوش حاجه يسهر شويه ويسهر ويقوم براحته من النوم، ما عندوش حاجه. بس بمنتهى البساطه بمنتهى البساطه. لا، ما هو كان هو وفتوح يا ابن الناس. امام عاشور مصاب ولا بيتاهل ولا النادي الاهلي ومفيش اي حاجه خالص. دراعه انت مش شفته في كاس العالم مكسور واللي اتعمل له عمليه في امريكا
لا لا لا، اصل هو اشمعنى شافوا فتوح وشافوا، هو معنى ان انت واخد اجازه ان انت تبرطع وتسهر وتعمل؟ طب لو انت ذكر يا جبالي، لو انت ذكر تقدر تقول الكلام ده على محمد صلاح؟ محمد صلاح بياخد اجازه، بنشوفه في اليونان، ها، بيبقى في سهرات وحفلات وبالليل وبتاع ومش عارف ايه. شفناه في تركيا لبسه ازاي والسهرات وحواليه ايه والحفلات ها، شفناه قبل كده في اليونان والاغاني والرقص واللي في وسط الناس والمايوهات والحوارات. حصل ولا ما حصلش؟ هتقدر تجرؤ تقول ان محمد صلاح واخد اجازته بيسيء لنادي ليفربول؟ انت بتساوي ايه بايه وبتساوي مين في مين؟ فكرتي مش ان انا بس رد عليك، فكرتي ان انت ازاي تظهر على قنوات بعد كده بعد اللي انت عملته. انتوا عايزين هو دي النماذج اللي شايفين دعم القضيه الفلسطينيه ده جريمه ولابد من عليها من عقاب؟ هم دول الناس اللي انتوا بتطلعوهم مع مجدي عبد الغني، احمد سليمان. وانا مبسوط بتصريحات احمد سليمان لانه بيقول لك ان الزمالك لسه في عنده عمر، والزمالك هيفضل، والزمالك طول عمره هيفضل كده بمشاكله، ناس تحب وناس تكره، الناس عايزه الدنيا تمشي وناس عايزه توقع الدنيا، منهم فيهم يعني. احمد سليمان قال لك ان جون ادوارد بيتحارب من وكلاء قريبين منه، وللاسف في ناس بيساعدوهم من جوه النادي. الناس تحترم نفسها بقى، احنا داخلين على موسم جديد، ساند بقى وقف في ظهر النادي علشان ربنا يكرم يعني. طب انت قلت البقين دول، الدنيا ربنا يكرم ازاي يعني؟ اخ احمد سليمان ايضا قال لك ايه؟ في انديه في مصر بتتهاجم علشان بتساعد الزمالك زي البنك الاهلي وبتروجيت، وفي انديه تانية ما هي بتساعد النادي الاهلي. هو احنا اللي احنا اللي بنهاجم؟ احنا مين اللي في انديه بتتهاجم علشان بتساعد زي البنك الاهلي؟ مين اللي قال؟ ده سيد عيد رئيس مدير الفني النادي البنك الاهلي هو اللي طلع رد عليك، مش احنا اللي نرد. اللي قال لك ازاي؟ احنا شفنا النادي الاهلي لما راح طلب من بنك الاهلي اسامه فيصل، ما حدش طلبوا منه مبلغ كبير، النادي الاهلي ما طلعش ولا ضغط ولا حرج ولا الكلام ده كله. لكن ليه الزمالك واعلام الزمالك طالعين يتكلموا ويضغطوا على اللاعب ويخلوا اللاعب يتمرن؟ مش احنا اللي قلنا والله، ولا الناس بتهاجم، لا ده هو من قلب نادي بتروجيت يعني. بتروجيت طبعا في مفاوضات مع الزمالك ولسه مستمره فيما يخص حامد حمدان اللي غاب عن التدريبات ومنقطع عن التدريبات وبيوقع عليه غرامات طبعا، لكن ربما خلال اليومين المقبلين يتم انتهاء المفاوضات وينتقل الى نادي الزمالك. انا بتروجيت ياخد بقى المبلغ اللي هو عايزه يعني، طالما الزمالك متمسك باللاعب واللاعب متمسك بالزمالك، وانت عايزه كبتروجيت ومش قادر تبقي عليه، خد اللي انت عايزه، اطلب مبلغ اللي انت عايزه طالما الزمالك كده واقع من الدور العاشر يعني. في النهاية شكرا على حسن متابعة حضراتكم، ودمتم في أمان الله ورعايته. أستغفرك ربي وأتوب إليك، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. شكرا على حسن المتابعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.